السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معانا سورة عظيمة من سور القرآن، ألا وهي سورة الرعد. وسميت بسورة الرعد لذكر الرعد فيها، وهي سورة مكية نزلت على قلب النبي عليه الصلاة والسلام. وموضوع هذه السورة العظيمة إثبات تأكيد أركان العقيدة الثلاثة: المرسل وهو الله تبارك وتعالى، والرسول صلى الله عليه وسلم، والرسالة. ذكر الله عز وجل هذه الأمور الثلاثة التي يسأل عنها العبد في قبره في أول آية في سورة الرعد. قال الله عز وجل: ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. سورة الرعد تكلمت عن الاستجابة لله جل وعلا، وبينت عظمة الله وقدرته في هذا الكون وخلق السماوات والأرض وما فيهما، وأنها مستجيبة لله جل وعلا. بل حتى الرعد الذي سميت السورة باسمه يسبح بحمد ربه. قال الله: ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. بل كل من في السماوات والأرض يسجد لله ويخضع لله. قال الله: ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. وبينت أن الناس انقسموا إلى فريقين: قسم استجابوا لله وقسم لم يستجيبوا. وبينت صفات من استجابوا وصفات من لم يستجيبوا، وبينت مآل من استجابوا ومآل من لم يستجيبوا. مما يزيد العبد يقينا بلقاء الله التفكر في الآيات الأفقية والآيات القرآنية. قال الله في سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. فمن العجائب بعد ذكر هذه المخلوقات العظيمة والآيات الباهرة يأتي من ينكر لقاء الله عز وجل. قال الله: وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. تفكرك في مخلوقات الله يقوي يقينك بلقاء الله. سبحان من لا تخفى عليه خافية. قال الله في سورة الرعد: عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، أي يعلم كل شيء مما يشاهده العباد ومما يغيب عنهم، ولا يخفى عليهم منه شيء. الكبير الذي هو أكبر من كل شيء. المتعال أي متعال على كل شيء، قد أحاط بكل شيء وقهر كل شيء وخضع له كل شيء، فخضعت له الرقاب ودان له العباد طوعا وكرها. قال الله بعدها: سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. يستوي في علم الله وسمعه وبصره السر والجهر، ومن هو مستخف في الظلمات ومن هو ظاهر في الطرقات. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب. إذا أردنا الحياة الطيبة فلا بد لنا أن نتغير. قال ابن القيم رحمه الله: والعبد إن غير المعصية بالطاعة غير الله عليه العقوبة بالعافية والذل بالعز. قال الله جل وعلا في سورة الرعد: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. قال ابن الجوزي رحمه الله: إذا أردت أن تغير ما بك من الكروب فغير ما أنت فيه من الذنوب. الحق يبقى والباطل يفنى. مثل الله عز وجل لبقاء الحق وتلاشي الباطل بمثلين في سورة الرعد: مثل مائي ومثل ناري. قال الله في المثل المائي: أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. شبه الله الحق بالسيل وشبه الباطل بالزبد الذي يطفو فوق السيل.
وأما المثل الناري قال الله مما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله، شبه الحق بالحلي والباطل بخبثه الذي يخرج منه عند الإيقاد عليه وصهره. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. فلا يغرنك انتفاش الباطل، فجولة الباطل ساعة وجولة الحق إلى قيام الساعة. قال الله عز وجل: للذين استجابوا لربهم الحسنى، أي الجنة. فقد ذكر الله عز وجل في سورة الرعد 8 صفات للمستجيبين. قال الله: الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، ويدرؤون بالحسنة السيئة، أولئك لهم عقبى الدار. فهذه صفات المستجيبين، فهنيئا لمن استجاب. وعد من الله، والله لا يخلف الميعاد. وعد الله عباده المتقين، وعدهم بجنات تجري من تحتها الأنهار. قال الله في سورة الرعد: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها. تجري من تحتها الأنهار، أنهار العسل وأنهار الخمر وأنهار اللبن وأنهار الماء التي تجري في غير أخدود، فتسقي تلك البساتين والأشجار، فتحمل من جميع أنواع الثمار، ثمرها لا ينقطع، أكلها دائم وظلها. ثمرها لا ينقطع وظلها لا يزول ولا ينقص. تلك عقبى الذين اتقوا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، فما أجمله من وعد وما أشرفه من وفد. فإذا أردت أن تكون منهم فكن من عباد الله المتقين. سعادة الدنيا والآخرة دلنا الله عليها في سورة الرعد. وسعادة الدنيا تكون بالقرب من الله والإيمان به والتمسك بكتابه والطمأنينة بذكره. قال الله تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وسعادة الآخرة في جنات النعيم تكون بالإيمان بالله والتوبة إليه والعمل الصالح. قال الله: الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. هذه هي خارطة الطريق ودليل السبيل للحياة الطيبة والعاقبة الحسنة.